وجاي عبالي فول، ظهرني لو شي مرة في مطعم شي مش معقول، خدني نتغدى برا. تكرم عينك بتموني، مرتي يا نور عيوني، شو بدك تتغدي اليوم غير خبزي والزيتوني؟ مين اللي جاي هلا عالجرس ايده علق؟ ما تقلي جايين ضيوف عليهم بدي اتخلى. مبين الخساني لابسين الهيئة انتو ظاهرين، مش رح نفقس ظهرتكن لو بدكن نحنا جاهزين. بدي فتي بطحيني وجيب لي حمص ومقانق، بسرعة حاجة تشهيني دبا وجهي عم خانق. بدي فلافل جبلي توحمت ومني حبلي، عصحني ايدك ما تمد احسن ما تاكل قتلي. اعطيني رأيك يا إسراء بالسجق الطيب عندن، كتير طيب ما تقولي لا، ما بدك ببسي حدن. شيل عينك عن صحني وكول، بيض المقلب قاورما، شوف الحمص ذوق الفول اطيب من الشاورما. الاخضر واليابس قشيت، جوعان وخلقي فشيت، بصحني مني تارك شي، شربت الببسي وما اتدشيت. مطرح ما يسري يمري، شيل الببسي يا عمري، مش عارف شو عم بيصير، يلا قاطعها دغري. مين قال لك هالخبرية؟ بدي صحح لك هي، ليش حتى نضر الشركة؟ هالشركة لبنانية. أكلي وعلينا تسمت، حمودي حرك إيديك، جمعتنا الحلوة التمت، كول وبحلق لي عينيك. أشهى وأطيب مأكولات، مطعم الملك شويفات، مفرق التير وتينول يلي بيبيع دهانات.